ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ ودي الحلقة الخامسة معانا من كورس تعلم المونتاج. فلو انت اول مرة تشوفنا فما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. هتلاقي رابط الحلقات اللي فاتت في وصف الفيديو. النهاردة ان شاء الله هنتعلم ازاي انك تعرف تضيف مؤثرات صوتية على الفيديو، ويلا بينا نشوف الشرح. دلوقتي ان شاء الله هنشرح ازاي انك تعرف تضيف مؤثرات صوتية على الفيديو. فلو انت اول مرة تشوفنا فما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. اول كده طبعا يعني ايه الفيديو، يعني ما يعتبرش فيديو، يعني ايه هو فيديو بس يعني مش فيديو طويل يعني زي الناس بيعملوا عنه. فتعال نشوف مثلا كده الكلام بيقول ايه. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ فانا دلوقتي عايز اضيف مؤثر صوتي على الكلام ده. فاحنا هنضيف المؤثرات الصوتية ازاي؟ بكل بساطة هنخش على قائمة الصوت او الساوند، هنختار بقى، نخش بقى على قائمة الاصوات، ونتك بقى نخش على اللي هي الملفات دي، المحفوظات ديت اللي هي الأصوات المحفوظة على الجهاز بتاعك. هنتك يا إما المستخرجة نستخرجها من الفيديو، مثلا مستخرج نستخرج من أي فيديو احنا عايزينه، أو من الجهاز. فاحنا طبعا يعني ايه هنستخرجها من الجهاز. فاحنا مثلا هنختار مؤثر صوتي يعني ايه بيتناسب مع الكلام. فاحنا مثلا نختار يعني ايه كده. ازيكم يا شباب، كده اخترنا مؤثر الصوت اهو. فاحنا طبعا يعني ايه عايزين الحتة دي بس. ازيكم يا شباب، فاحنا بقى ايه هنتك على المؤثر الصوتي ونختار بقى عملية تقسيم زي ما احنا شرحنا في الفيديوهات اللي فاتت. هنقسمها، والباقي بقى ايه نعمله حسب ما احنا مش عايزينه. دلوقتي هنبص كده عايزين عندنا كام كلمة. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ يعني حوالي 5، فاحنا هنعمل عملية نسخ 5. كده كده 4، اتفضل واحدة. كده عملنا 5. فاحنا بقى ايه عايزين نحط المؤثر الصوتي ده يعني مع بداية الكلام، يعني ايه ازيكم يا شباب، ازيكم مؤثر، شباب مؤثر. فتعالى كده نطبق ونرجع تاني. وده كده الفيديو بتاعنا بعد ما ضفنا له المؤثرات الصوتية وحطينا تحت كل كلمة المؤثر بتاعها. اسمعوا كده. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ فده يعني دي اختصار المؤثرات الصوتية بكل بساطة. انت تخش على الأصوات وتخش بقى ملفات، يا اما تستخرجها من الفيديو يا اما من الجهاز بتاعك، تكتب بقى حسب صوت ما انت مسجله ايه، وبس كده. يعني بكل بساطة خالص. كده الحمد لله وصلنا نهاية الحلقة. فلو انت أول مرة تشوفنا فما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد.